نورهم يسعى بين أيديهم نورنا واغفر لنا إنك يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بين
فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام سبحان الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان الله سبحان الله. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان
وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. सुभान अल्लाह माशाअल्लाह खूबसूरत अंदाज में कारी कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा